السلام عليكم. معكم رشيد من كراسة بويم أ. اليوم إن شاء الله نشوفوا الحصة رقم 6 من الموديول لا فيسكاليتي ماروكان. كما شرحنا ودايما تنقولوا بأن هذا الموديل إلي ديستيني الناس ديال دوزيام اني دو اف بي بي تي والناس دونيفرسيتي اللي عندهم الموديول اس 5. الحصة اللي فاتت كنا شفنا والحصص اللي كنا شفناهم كنا شفنا لا بريزونطاسيون تاع لو بلان دو لا فورماسيون. كنا عطينا ان اكزومبل انتروديكتيف اللي شرحنا فيه لا فالور اجوتي ولا تاكساسيون دو لا فالور اجوتي. الحصة الثالثة كنا شفنا لا ديفينيسيون دو لا تي في لو برينسيپ دو لا تيريتورياليتي. الحصة الرابعة كنا شفنا لي زوبيراسيون امبوزابل سيونس نيميرو 1. ومن بعد الحصة الأخيرة كنا شفنا فيها لي زوبيراسيون امبوزابل سيونس 2. لو شون دابليكاسيون اللي خدامين فيه في هاد لا بارتي تيهضر كتذكير تيهضر على لي زوبيراسيون ايكونوميك. شفنا لي زوبيراسيون اللي هما امبوزابل بار لو كود جينيرال لي زامبو اللي فيه كل ما هو بار اوبسيون كل ما هو اوبليغاتوارمون امبوزابل. لا بارتي 2 سي لوبيراسيون اور شون de la TVA. هاد les opérations en principe hors champ كل ما هو عنده un caractère civil. فاش نقول un caractère civil تنهضروا par exemple على كل ما هو مدني. مثلا غادي نكري واحد l'appartement pour habitation principale. هذا عقد مدني en principe il est exonéré de la TVA ou hors champ de la TVA. كاين par exemple les opérations اللي هما عندهم un caractère agricole تا هما en principe ils sont hors champ de l'application de la TVA. اللي نشوفوا اليوم واللي نتعمقوا فيه généralement كل ما هو exonéré c'est-à-dire فاش نقولوا exonéré ça veut dire تنهضروا على الإعفاء الضريبي على القيمة المضافة. هذا الإعفاء الضريبي généralement مقسم لثلاثة. غادي نشوفوا غادي نشرح لكم كل ما هو إعفاء ضريبي بدون حق استخلاص الضريبة exonération sans droit de déduction. من بعد غادي نشوفوا ونشرحوا مجميع l'exonération avec droit de déduction. وغادي نشوفوا un régime اللي هو spécial مسميه الرégime suspensif. Pour les opérations qui entrent dans le champ d'application exonération sans droit de déduction. قبل ما ندخلوا ونشوفوا هاد لي زوبيراسيون ارتئينا ان نشوفوا واحد ليكزيرسيس على حسب لي دوني كو فوزافي ونخدموه جميع ان شاء الله. دونك سي لو دروا كومان كما شفتوا في بروميير اني ديال لا كونطابيليتي لي زوبيراسيون كورونت. لا سوسيتي الفا ا رياليزي au mois octobre 2019 les opérations suivantes. Donc فاش نكونوا تخدموا في لا فيسكاليتي توجور تنشوفوا لا بيريود باش نعرفوا quelle déclaration اللي غنحطها واش تريمستريال واش مونسيال ولا دات نتاع الديبو ديال لا تي في اللي نشوفوهم من بعد ان شاء الله في لي شابيتر اللي جايين. دونك لي زوبيراسيون او الاوبيراسيون سي اون اوبيراسيون دو فونت فاكتور نيميرو لو مود دو بايمون كونطون 120 dirhams. فاش نقولوا كونطون تنهضروا توجور ان بايمون اللي هو تي تي سي. فونت فاكتور نيميرو par chèque certifié 300 000 dirhams. C'est un montant aussi TTC. Donc, à deux, les opérations de vente, les opérations d'achat. Les opérations achat au comptant 240 000 dirhams TTC et l'achat d'un ordinateur de 12 000 dirhams TTC. L'exercice يطلب منا نحسبوا la TVA due. Comme vous savez bien, la TVA due égale, la règle générale, c'est TVA facturée moins TVA récupérable. Pour TVA facturée, là, on a deux opérations. L'un خرجوا TVA à la 120 000 dirhams sur la base d'un taux de TVA de 20%. Le taux droit commun, تساوي 20 000 dirhams. C'est le montant de la TVA. Le cas c'est 360 000 dirhams. TVA c'est 60 000 dirhams. Généralement, c'est le total de la TVA facturée. Même méthode, نمشيو نحسبوا la TVA sur achat اللي تنخرجها من 240 000 dirhams وتنخرجها من 200 000 12 000 plutôt 12 000 dirhams. L'exercice la correction. Donc on a les données de droit commun. La TVA due égale TVA facturée moins TVA récupérable.
Donc, le total de la TVA facturée, les opérations de vente, c'est 20 mg plus 60 mg. La TVA récupérable sur achat et sur immobilisation, on a 40 mg sur les achats, on a 2 mg sur immobilisation. Le total de 60 000 plus 20 000, c'est 80 000. Le total de TVA récupérable, c'est 42 000. Il a le farq ma bin la TVA facturée et TVA récupérable, تلقاو 38 000 dirhams de TVA due. Donc, هذه هي الطريقة اللي تنخدموا بها جينيرالمون في الدروا كومان. لوبجيكتيف حاليا غادي نحاولوا نفهموا كومون اون فا بروسيدي في لو كالكول تاع لا TVA دي في لو كان تاع لو شون دابليكاسيون اكزونيراسيون سون دروا ديدكسيون. كملاحظة فاش نهضروا على اكزونيراسيون تنهضروا على TVA facturée. Ça veut dire TVA facturée شحال خصها تساوي زيرو. تنقولوا إعفاء الضريبة على المبيعات. Ça veut dire غادي نبيع بالأور تاكس. TVA sur les ventes تساوي زيرو. فاش نقولوا droit de déduction تنهضروا على les achats. Les achats تنقصدوا بها TVA récupérable. Mais في لو كاس 100 ça veut dire بأن تاعنا غادي يكون زيرو وهنا زيرو. Donc, généralement, فاش نكونوا في le champ d'application ديال l'exonération sans droit de déduction, هذوك les activités, généralement TVA due تتساوي عندهم هي TVA facturée plus TVA récupérable, les euros plus euros égale. Donc, toujours, l'exonération sans droit de déduction, la TVA due égale 0. تيبقى لنا هنا لي TVA اللي هما انكلو في لي زاشا اون برانسيب لا توني دو كونتابيليتي تنسيزيوهم TTC. Pourquoi on les considère comme des charges alors que généralement TVA sur achat c'est pas une charge à l'exception في لو كا فاش نكونوا exonération sans droit à déduction. Donc هذه هي ليكسبليكاسيون اللي كنا تنشرحوا فاش نقولوا exonération تنهضروا automatiquement على les ventes, تنهضروا automatiquement على les factures de vente sont en hors taxe sur la valeur ajoutée. Ça veut dire بأن la TVA égale 0. فاش نكونوا تنهضروا على droit de déduction تنهضروا على les achats في لو كان تاع لو champ d'application ديال son droit de déduction تنهضروا على بأن les achats en principe تيكونوا égale 0 ou plutôt on n'a pas le droit de récupérer la TVA sur achat, donc automatiquement TVA due égale TVA facture moins TVA récupérable, ça veut dire 0 plus 0 ça veut dire أن TVA due égale 0. donc هذا هو المقصود ديالنا في l'exonération sans droit à déduction. Je répète, فاش نكونوا exonération sans droit à déduction ça veut dire les activités اللي تكون عندهم هذا le champ d'application, la TVA facturé c'est 0 donc تيبيعوا hors taxe. Les achats ديالهم bien sûr les achats تيديروهم TTC mais d'après هذا le champ d'application ما عندهمش الحق باش يريكوبيريو. donc هذيك لاشا كامله تدوز كلاس 6 بالتيفيا ديالها فيزون اننا نحترموا هذا le champ d'application تاع exonération sans droit à déduction. اللي نقوموا به دابا حاليا عاد نشرح لكم دابا من فهمنا اللوجيك والمنطق ديال exonération sans droit de déduction نشوفوا شنو هما لي زوبيراسيون اللي هما désignés par le code général des impôts اللي هما en principe تيدخلوا في هذا le champ d'application. donc lorsque je dis l'activité, le champ d'activité تنقولوا exonération sans droit à déduction. donc les ventes à consommer sur place qui concerne bien sûr le pain. فاش نقولوا هنا le pain تنهضروا على لو بان بلا ديفينيسيون جوريديك اللي هو الطحين والماء والخميره والملحه. هذا هو لو بان اللي تنقصدوا به اللي هو اون برانسيب اكزونيراسيون دروا ديدكسيون. لو كوسكوس لي سومو لي فارين كي سيرف بيان سور à l'alimentation humaine. donc هما لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. كاين الحليب كاين السكر مي ماشي السكر فيني السكر بغيت بحال البيطراف ولا القصب السكري. لي دات كونديسيوني برودوي au Maroc donc ça donne التمر اللي هو en principe d'origine marocain ou même داز في الكونديسيونمون ça veut dire دار له لومبالاج وهذا اوتوماتيكمون راه تيتباع
بالhors taxe c'est donc تنشريو بالhors taxe alors que التمر généralement اللي هو importé par exemple من les autres pays وتيتباع في المغرب هذاك c'est un produit اللي هو imposable. عندنا ويل دوليف زيت بلديه هي داخله في لو شون تاع exonération sans droit à déduction. عندنا les produits de la pêche, la viande fraîche ou congelée. دونك هادوما جينيرالمون لي فونت نقدروا نسميهم بواحد 80% لي برودوي دو برومي نيسيسيتي اللي هما ديستيني لاليمونطاسيون هما جينيرالمون سون اكزونيري سون دروا دو ديدكسيون. كاين عندنا كذلك لي بوجي لي زوبيراسيون كي كونسيرن كل ما هو لي بوجي اي بارافين اونطرون دو لور فابريكاسيون. هذا سي ان برودوي سا هو اللي تنديروا به لا برودكسيون نقدروا نعتبروه من لا ماتيير بروميير بور فابريكي لي بوجي. هادو لي بوجي اللي لا ماتيير بروميير ديالو اون برانسيپ تدخل في ليكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون بيان سور à l'exception كل ما هو بوجي اللي هو عنده ان كاركتير ديكوراتيف ديزولي بحالاش يعني الشمع اللي الابيض اللي تنضويو به سيرتو ديستيني للفلاح باسكو هذا هو اللوجيك راه اكزونيري الوغ كو هذاك لي بوجي اللي تنشريهم من لي سوسيتي اللي هما سبيسياليزي اللي تيديرون بور لا ديكوراسيون والمسائل هادو اون برانسيپ هادوك سون امبوزابل. عندنا لو كران فيجيتال. لو كران فيجيتال كان تيستعمل شحال هادي هو بالحلفه اللي كانوا تيأتتو بها ليبوك وكانت بيرمو اندسترياليزي دونك كانت تدخل في ليكزونيراسيون سون دروا à déduction. عندنا لي طابي d'origine artisanale mais d'origine marocain. ça veut dire ان الزربيه المنتوج المغربي والمنتوج المحلي جينيرالمون الي اكزونيراسيون دروا ديدكسيون alors que les autres types de طابي اللي تيجوا مثلا من دول اخرى هذوك en principe imposable la TVA. عندنا لي ميثود دو ريكوبيراسيون. لي ميثود دو ريكوبيراسيون هما بحال كتي المواد اللي تنعملوا بها الغوسيكلاج بحال هذوك الطواسي بحال الحديد بحال النحاس نجمعوا تنديروا الغوسيكلاج باش نخرجوا ان اوتر برودوي. هادو البيع والشراء ديالهم لي زاكتيفيتي اللي تيديروا هادو اون برانسيپ سون اكزونيري سون دروا ا ديدكسيون. وعندنا اونفان لي بومب ديال الماء اللي تيستعملوهم الفلاح مي ا كونديسيون يكونوا مستعملين في لو سيكتور اغريكول ويكونوا تيخدموا بالانرجي رونوفلابل. عندنا لي فونت كي كونسيرن لي زوفراج اون ميتو بريسيو. فاش نقولوا لو ميتو بريسيو تنقولوا الذهب البلاتين والفضه ولي زوفراج يعني كل ما هو اوفراج اللي تيستعمل بهاد لي ميتو. وفي المغرب جينيرالمون سون اكزونيري سون دروا à déduction. Les ventes تاع لي timbres fiscaux les papiers impressionnés émis par l'État en principe كذلك هما exonérés son droit de à déduction. عندنا من بعد عندنا لي فونت دي كل ما هو عنده علاقة بالمعرفة ك لي جورنال اللي تنشريوهم اون برانسيپ تنشريوهم سون TVA. pourquoi parce que sont exonérés son droit de déduction. Les publications les livres et les travaux de composition هادو généralement exonération droit de déduction. فاش نقولوا لي livres انا لا لوا تقول كي الا كان ليديتور هو اللي تيوزعوا اون برانسيپ راه تيدخل في ليكزونيراسيون سون دروا ديدكسيون ا ديدكسيون بليتو. مي الى عطينا اون سوسيتي اللي تدير الماركتينغ بور فوندر هاد لي ليفر هنا تيولي امبوزابل باسكو تتولي اون اكسيون commercial même si انه exonéré et l'action انا تعطات مثلا ان سوسيتي بلا ما نقولوا الاسماء ديالهم اللي هما سبيسياليزي في لا ديستريبيسيون تاع لي ليفر راه تتولي امبوزابل لا TVA. الاوراق اللي هما جينيرالمون كذلك لا ماتيير بروميير باش يصابوا لي جورنال لي بوبليكاسيون بيريوديك كذلك تاهما exonéré سون دروا ديدكسيون. والافلام الوثائقيه وكل ما هو تربوي تا هو تيدخل في الشون تاع exonération sans droit à déduction. عندنا des prestations aussi des prestations اللي تيديروهم les associations. les associations en principe عندهم هدف غير ربحي
وعندهم لي دوكيمون جوريديك ليغال qui justifient بأنهم effectivement des associations sont en principe exonérées sans droit de déduction. Les sociétés mutualistes بحال الكنوبس بحال لا CNSS بحال هادو كلهم تما ما تيدخلوا في l'exonération sans droit à déduction. Aussi عندنا les prestations fournies par les médecins الطبيب بجميع التخصصات ديالو طب الأسنان الطب العام الطب الخاص لي ساج فام الكلينيك ليكسبلواتون دو كلينيك ليكسبلواتون كذلك نتاع لابوغاتوار لاناليز هادو لي بريستاسيون ديالهم تيداروا اور تيفيا دونك تيدخلوا في ليكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون اي اونفان في هاد ليكزونيراسيون سون دروا ديدكسيون عندنا لي كوبيراتيف لي كوبيراتيف جينيرالمون عندهم ان ستاتيو بيرسون مورال d'après la loi. Donc هادو لي كوبيراتيف ولا التجمع ديال لي كوبيراتيف اللي هما ليغالمون كونستيتيو دو لي ستاتيو ça veut dire عندهم لا بيرسوناليتي مورال و لو فونكسيونمون ديالهم اوبيراسيونيل il est reconnu. هادو جينيرالمون exonérés sans droit de déduction. مي اللي خصنا نعرفوا في هاد لي كوبيراتيف باش يكونوا يبروفيتيو من ليكزونيراسيون كاينين دو تيب. كاين لا بروميير اللي تدير لا كوليكت اي لا كوميرسياليزاسيون ça veut dire تجمع مثلا في الغابه دي كوبيراتيف تيجمعوا كل ما هو نباتي ولا شي حاجه ديال بحال فليو بحال هادو لي كوبيراتيف تيجمعوهم وتيديروا لهم لا كوميرسياليزاسيون. هادو جينيرالمون par la loi sont exonérés sans droit de déduction. Pourquoi? Parce que تيديروا que deux actions, la collecte et la commercialisation. وكاين عندنا لي كوبيراتيف اللي تيديروا لا كوميرسياليزاسيون مي لا كوميرسياليزاسيون ديال واحد المنتوج اللي تيجمعوه من لي زاديرون هما اللي تعطيوه لهم بحال لي كوبيراتيف الحليب جينيرالمون اللي كاينين في المغرب. تلقى كاين دي زاديرون في الكوبيراتيف كل واحد تيجي تعطي الحليب ديالو تيتجمع من بعد تيدوز لا ترانسفورماسيون اي لا كوميرسياليزاسيون. هادو فوقاش يستافدوا من ليكزونيراسيون سون دروا ديدكسيون بيان سور الا كان ان شيفر دافير ديالو موان دو 10 مليون درهم. شحال هادي كان 5 مليون درهم مي لا لوا جديده تاكزيجي بانهم خصهم يكون ان شيفر دافير انفيريور دو 10 مليون دو درهم. هذا هو التقديم تاع ليكزونيراسيون سون دروا ديدكسيون. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا عاوتاني نشرح لكم ليكزونيراسيون افيك دروا دو ديدكسيون وغادي نختموا من بعد بلو ريجيم سسبونسيف. خليتكم على خير ونتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصه. السلام عليكم.